طب يا سيدي تعالى كده نحل الشيت بتاع جامعة أسيوط للستاك. السؤال الأول عندنا في الستاك بيقول لي إيه القيمة اللي هتبقى ريتيرن من آخر بوب عندي في الستاك اللي قدامك دي، علما بأن إن إحنا عندنا الستاك كانت في أول حالة عندي كانت امبتي. طيب إحنا في العملي هننشئ إحنا الستاك زي ما إحنا أنشأناها، نروح إحنا منشئين الستاك ونعمل فيها البوش ونعمل فيها البوب. بعد كده نعمل العمليات اللي قدامك دي، نفضل نعمل بقى بوش 5 بوش 3 بوب بوش 2 عشان المعيد يشوف الناتج بتاعك ويشوف اللي انت عملته عموما. احنا مش هنعيد شرح الستاك من اول وجديد، احنا عملناه اوريدي قبل كده. فانت لو اول مره تخش، لا خش شوف فيديو الستاك عشان تبقى عارف احنا بنعمل ايه. إيه، هنعمل بوش 5 بس كده يا حبيب قلبي. لما نيجي نعمل رن هنلاقيه بيقول لي ان اخر بوب عندي طلع 9، والستاك مالكش دعوه باللي تحت، اللي تحت ده لينكد ليست مالكش دعوه بيه، ها، عشان احنا عاملين لينكد ليست تحت. بيقول لي ان الستاك العناصر اللي فيها 5، واللي اللين بتاعك 1، وان البيك اللي عليه الدور هو ايه 5. طيب تعالى كده نحل السؤال ده. بص يا سيدي، احنا هنعمل ستاك اول مره هنعمل بوش 5، فالخمسه تبقى هنا اهي. بعد كده هنعمل بوش 3، بعد كده هنعمل بوب فالتلاته هتطلع. بعد كده هنعمل بوش 2 بوش 8، هنعمل 2 بوب. ادي بوب الاولى هتشيل ال8 وبوب الثانيه هتشيل ال2. بعد كده هنعمل بوش ال9 بوش الواحد اعمل لي بوب. بعد كده اعمل بوش ال7 بوش ال6 اعمل لي 2 بوب. ادي البوب الاولى وادي بوب الثانيه. بص تعالى نحذفها احسن اهي. يبقى انا عندي العنصر الاولاني موجود اللي تحت خالص في الستاك 5، والبيك بتاعتي 9 لحد دلوقتي تمام. طيب بعد ما عملنا 2 بوب بيقول لي بوش الاربعه. بوش الاربعه اعمل لي بوب، فهنحذف ايه الاربعه. بعد كده اعمل لي بوب واطبع لي البوب اللي طالع. هنعمل بوب اللي هيطلع عندي هو ال9، فهيعمل برنت للبوب اللي هو ال9 ويحذفه. يبقى دي اول اجابه عندي. بعد كده هيعمل برنت اول بقى، هيقول لك ان الستاك والله فيها 5 بس، وان البيك اللي عليه الدور هو ال5، وان اللين بتاعتي بواحد، وده اللي حصل فعلا. البوب اللي طلع 9، وان الستاك فيها 5 وعدد عناصرها بواحد، والبيك اللي عليه الدور ايه ب5. طيب يبقى احنا هنحل كده في السكشن في العملي بكره ان شاء الله. طيب السؤال ده بيقول لك ان احنا عندنا ستاك اس فاضيه حاليا. انت عملت 25 عمليه بوش و12 توب. هتقول لي ايه توب دي؟ التوب دي بتطبع البيك مين اللي عليه الدور. وعملت 10 بوب، يبقى انت عملت 25 بوش ده المهم، وال10 ايه بوب، لان البيك كده كده مش هتاثر في الستاك. وبص بقى ركز ركز، 3 of which raised empty error. يعني انت عملت 3 بوب فاضي في الاول لما الاستاك كانت فاضيه. يعني انت لما تيجي تعمل البوب والبوش بتاعتك هتعمل ايه؟ اول حاجه الاستاك فاضيه صح؟ هتعمل بوب بوب بوب، وده كده كده مش هيأثر. بعد كده تعمل 25 بوش، بعد كده تعمل 7 بوب، فيبقى الناتج اللي عندك كام عنصر؟ هيبقوا 18 عنصر. هتقول لي ليه مش 15؟ هقول لك يا ابني ما هو في 3 لما الاستاك كانت فاضيه. انت عملت 10 بوب فعلا، منهم 3 الاستاك كانت فاضيه، يبقى منهم 3 مش هيأثروا على الستاك بتاعتي. يعني عملت اول 3 عمليات عندك بوب، ما هو ده مش هيأثر. بعد كده عملت 25 بوش، بعد كده عملت 7 بقى بوب، فيتبقى عندك 18 عنصر. طيب احنا حلينا السؤال ده قبل كده.
بيقول لك اعمل لي ميثود بتمسح كل العناصر اللي في الاستاك اللي هي كانت كلير. طيب وده كان الكيو. تعالى كده نشوف السؤال ده في الاستاك. بص يا سيدي، السؤال اللي عليه الدور رقم 6 ده، وعشان انت عارف ان انا غشيم في الانجليزي فدخلت ترجمته من عند مترجم جوجل، وتعالى نفهمه لك. تمام. بيقول لك هتعمل داله في الاستاك، يعني انت هتروح عامل استاك فيها توب فيها بوش وبوب عادي جدا في العملي. بيقول لك نفذ داله كمان، يعني هتعمل ميثود تانية على البوش والبوب في الاستاك في الكلاس بتاعتك اللي اسمها ستاك. اتمنى تكون انت بتفهم الكلام. ها، هتعمل فيها ايه؟ بص بص بص، هتدخل فيها اتنين ستاك، واحده اس وواحده تي، وبيقول لك انا عايزك تنقل جميع عناصر الاس الستاك الاس في الستاك التانية اللي هي التي، بحيث ان يكون التوب في ستاك اس يكون هو في قاع التي، يعني اول من يتم ادراجه في التي، واخر عنصر عندك في الاس اكيد هو هيكون التوب بتاع التي. يعني ايه الكلام ده؟ بص يا سيدي، ادي الاستاك بتاعت الاس وادي الاستاك بتاعت التي. بيقول لك ان انت هيكون عندك مثلا في ستاك الاس بعض العناصر، انا عايزك تنقل العناصر الموجوده في ستاك الاس تنقلها في الستاك التي. وتعمل ايه؟ هتنقلها ازاي؟ بحيث ان اول عنصر ده هو اول عنصر هيخش هنا فيبقى ده 4، وبعد كده تنقل ده فيبقى ده 3، وبعد كده تنقل ده فيبقى ده 2، ها، وبعد كده تنقل ده فيبقى ده 1، وفي الاخر خالص تعمل ريتيرن للستاك دي، لان الستاك دي هتبقى فاضيه. طيب يبقى احنا هنعمل ايه؟ ركز كده معايا، المفروض انت تكون فهمت الفكره. احنا هنعمل بوش للستاك دي اهو، هنقول مثلا التي دوت بوش لانه فاليو، للفاليو اللي موجوده هنا، اللي هي هنقول له شيل العنصر ده. طب هنقول له شيل العنصر ده ازاي؟ هنقول له هنا كده ايه؟ اس دوت بوب. تاني كده. طيب احنا هنعمل ايه؟ ها، هنمسك العنصر ده نعمل له بوش في الستاك دي، فاحنا هنقول له تي دوت بوش. عايز اقول له طلع الاربعه من الستاك دي، يبقى هتعمل في الستاك اس بوب واعمل لها بوش هنا، يبقى اس دوت بوب. شايف السطر ده؟ هو حل الكود بتاعي. هنعمل طبعا وايل لوب. تعالى احنا هننفذ على الاربعه. ها، هنعمل اس دوت بوب يعني طلع لي الاربعه وحطها في التي، فبقت الاربعه هنا، اعملها لي بوش في التي، وبعد كده اعمل لي اس دوت بوب فطلع لي الثلاثه من الستاك دي وحطها لي بوش في التي، بقت 3. ها، اعمل لي تي دوت بوش، يعني هتعمل بوش هنا لانه عنصر للعنصر الاس دوت بوب، يعني هتطلع الاثنين من الاس وتعملها ايه؟ تعمل لها بوش في التي. تاني هنعمل اس دوت بوب اهو فهيطلع الواحد، وهيحط الواحد ده فين؟ ها، في التي دوت بوش. طيب تعالى ننشئ الكود. هنعمل فانكشن هنسميها ترانسفير، وهنديله سيلف وستاك اس وستاك تي. هنبدا نقول له ايه بقى؟ وايل، لا ركز، وايل الاس دوت ال اي لا يساوي الزيرو. انا بحب الصراحه اعملها بالال اي دايما. ها، هنقول له ايه بقى؟ تي دوت بوش لاس دوت بوب. هتقول لي المفروض دلوقتي نماينس التول بتاع الاس اي جوه الوايل، الاس دوت ال اي، ونزود التول بتاع التي دوت ال اي. هقول لك جميل، هي تفكير منطقي وانا كنت لسه عاملها حالا، ولكن هيبقى عندك مشكله. ليه؟ لان انت كده كده كل ما بتعمل بوش بتزود التول بتاع التي، وكل ما بتعمل بوب في الاس بتنقص التول
بتاع الاس، وانت اعملها جاهزه، يعني انت اعملها جاهزه في الفانكشن اصلا اهو. اعمل سيلف دوت ال اي، يعني لما يخش الفانكشن ينقص من الطول واحد. فانت لو عملتها هيبقى عندك ايرور، لان انت بتنقص في الطول مرتين مش مره واحده، وبتزود في الطول بتاع التي مرتين مش مره واحده. تمام، احنا هنعمل كده بس. طيب هنيجي نعمل ستاك تانية اسمها تي. تمام، تعالى الاول قبل ما نعمل الفانكشن، قبل ما نعمل، بص كده يا سيدي، الستاك اس فيها العناصر اللي قدامك دي 9 عناصر، والبيك اللي عليه الدور هو 4. تمام، لو جينا عملنا ستاك اسمها تي، استنى على الهادي كده، لو عملنا ستاك اسمها تي وقلنا تي دوت ترانسفير الاس والتي، حطينا له الستاك الاس والستاك التي اللي هو هيبدا ينقل العناصر فيه، وجينا طبعنا العناصر بتاعت الستاك الاس، وجينا طبعنا العناصر بتاعت الستاك التي. بص كده هيقول لي ان الستاك الاس بقت ايه، بقت فاضيه، والبيك بتاعها بنن اهي. انما الستاك الثانيه عايز اعرف هو حط العناصر بالعكس ولا لا. طيب بص كده، احنا هنمسح ده، نشوف العناصر بتاعت الستاك بتبدا ب5 وبتنتهي ب4. طيب تعالى كده نشوف احنا صح ولا غلط. بص ده عكسها، هيبدا ب4 وبعد كده ينتهي ب5، ولو جيت بصيت في الفيديو هتلاقي 4 6، يعني هو عكس العمليه زي ما هو عايز في المساله. طيب